آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك وتخلق بأخلاقك وسار على نهجك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحباب الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، فلقد قام عليه الصلاة والسلام خطيبا بين أصحابه يقول: يا أيها الناس، إن لكم معالم فانتهوا إلى معالمكم، وإن لكم نهاية فانتهوا إلى نهايتكم. إن العبد بين مخافتين، بين أجل قد مضى وأجل قد بقي، لا يدري ما الله صانع به أو لا يدري ما الله قاض فيه. فليأخذ العبد من نفسه لنفسه، ومن الحياة قبل الممات، ومن الشبيبة قبل الكبر. فوالذي نفس محمد بيده، ما بعد الدنيا من مستعتب، ولا بعد الموت من دار إلا الجنة أو النار. عباد الله، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من يوم جمعة إلا وفيه ساعة إجابة، فادعوا الله عسى أن تكون هذه هي الساعة. اللهم يا رب سألناك ما سألنا غيرك، أن تصلح فساد قلوبنا، وأن تنزع الغل والحقد والحسد من صدورنا يا رب العالمين. اللهم سألناك ما سألنا غيرك، لنا أهل ولنا أحباب يعانون من الأمراض. اللهم يا رب ارفع عنهم الضر والأحزان والأمراض يا رب العالمين. اللهم اشفهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إن بيدك الخير كل الخير، فرضهم بما هو فيهم يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم وأقيموا الصلاة.